أهلا بكم سنة 6 في سلسلة حل كتاب المعاصر كونكت للصف السادس. والنهاردة ده وقت الريفيو على الوحدة، وهنبتدي نتعرف على أهم كلمات الوحدة ونفتكرها مع بعض. مواد كيميائية chemicals، سطح roof، سماد طبيعي natural fertilizer، يحصد harvest، شعار logo، منظمة organization، متطوعين volunteers، أجنبي foreign، عملاق giant، خط السكة الحديدية railway line، السكان المحليين local resident، أناني selfish، حي neighborhood. أهم الساوند اللي احنا أخدناها الساوند سا اللي هو تي والاتش زي في كلمة think وثامب. ومن أهم الساوند اللي احنا خدناها الساوند سا الصوت سا زي في كلمة grass وspring. من أهم الجرامر أو القواعد اللي احنا خدناها في اليونت كان زمن المضارع البسيط اللي احنا بنستخدمه فيه العادات والروتين. وزمن المضارع البسيط بيكون الفعل مفهوش أي إضافات في المصدر مع الفاعل الجمع زي الزي والوي واليو والآي، وإذا كان اسم جمع. ومع الفاعل المفرد بيكون فيه اس بنضيفله اس مع الفاعل المفرد زي الهي والشي والإيت. بس طبعا في بعض الأفعال عندنا بنضيف لهم اي اس، في بعض الأفعال عندنا اللي بينتهوا بالواي بنحط اي اي اس. لما بنيجي ننفي في المضارع بننفي بمين؟ نحط don't أو doesn't قبل الفعل على حسب الفعل بتاعنا إذا كان مفرد أو جمع. يعني على سبيل المثال نقوم قايلين لو حابين ننفي he lives in the city، هو بيعيش في المدينة. لما نيجي ننفيها هنقول he ونحط قبل الفعل doesn't. ليه doesn't بالذات؟ عشان استخدمنا doesn't لأن الهي فاعل مفرد، he doesn't live in the city. طب لو كان عندنا they live they live in Alex، هما بيعيشوا في اسكندرية. لو الكلام ده مش مظبوط لو جينا نفينا هنقول they ونحط قبل الفعل don't لأن they فاعل جمع. they don't live in Alex يعني ما بيعيشوش في اسكندرية. ده بالنسبة للنفي بتاعنا. بالنسبة للسؤال عندنا، لو احنا سألنا السؤال اللي بنجاوب عنه yes or no، اللي هو السؤال اللي مش بيسأل عن حاجة محددة، هيكون أركانه الفعل المساعد do أو does. طبعا do مع الفاعل الجمع و does مع الفاعل المفرد، وبعد كده الفعل بيكون في المصدر. زي ده نقول زي السؤال ده does مريم الفاعل listen الفعل to music on the bus، هي مريم بتستمع إلى الموسيقى في الباص. طالما ابتديت بالفعل المساعد يبقى ده سؤال بنجاوب عنه yes or no، يبقى هنقول no she doesn't أو yes she does. من أهم الكلمات اللي بتدل على زمن المضارع البسيط أو بتدل على العادات والروتين always دائما عادة، sometimes أحيانا، often غالبا، never أبدا، usually عادة، rarely أبدا أو نادرا. الكلمات دي بتدل على العادات وفي نفس الوقت هي كلمات دل على الزمن بتاعنا اللي هو زمن المضارع البسيط. طبعا من أهم الحاجات اللي قلناها إن ال adverb of frequency دي أو ظروف التكرار دي بتيجي قبل الفعل، بتيجي قبل. زي هنا she always studies hard for her final exam، لقينا هنا always بتيجي قبل الفعل. he usually drives an old car، لاحظنا ان ظرف التكرار ده بيجي فين؟ قبل الفعل اللي هو مين؟ drives. طبعا لو انتوا فاكرين كنا بنقول نوت عندنا ان ظروف التكرار بتيجي قبل الفعل الا verb to be، يعني نقول he is always lazy يعني هو دايما كسول. لاحظتوا هنا ان احنا استخدمنا ايه؟ ان احنا قلنا always، قلنا مين؟
always بعد verb to be، بعد verb يعني ما حطناهوش فين، ما حطناش always بعد verb to be، حطناها بعد verb to be مش قبل verb to be اللي هو الام والايز والار. يبقى بتتحط دايما ظروف التكرار قبل الفعل الا verb to be بتيجي بعده. كده نكون هندخل على الأسئلة بقى عندنا لما بنيجي نسأل في زمن في زمن المضارع. طبعا السؤال النوع الأول عندنا اللي هو بيسأل عن حاجة معينة، بنبتدي بأداة السؤال زي مثلا هنا how often دي أداة سؤال بتسأل عن عدد المرات. بعد كده بنحط do أو does. طبعا فعل مساعد do بيجي مع الفاعل الجمع زي ال I وال we وال you والزي، وداس بتيجي مع الفاعل المفرد اللي هي الهي والشي والإيد. بعد كده الفعل بتاعنا بيكون في البيس فورم في المصدر، لأن دو داس استحالة يجي وراهم فعل في ing أو في أي إضافات، بيجي دايما في المصدر. زي هنا عندنا how often يعني كم عدد المرات اللي do you go walk to school. كم عدد المرات دي أداة السؤال، do الفعل المساعد بتاعنا، you الفاعل بتاعنا الجمع، walk الفعل بتاعنا اللي في المصدر to school. طبعا هنا ده سؤال بيسأل عن عدد المرات، يبقى احنا لما نيجي نجاوب اكيد هنذكر عدد مرات ونستخدم ظروف التكرار اللي احنا خدناها قبل كده. هنقول I never walk to school، يعني انا ابدا مش بمشي للمدرسة، انا باخد الاتوبيس. طبعا ممكن نجاوب باجابات اخرى زي مثلا ان انا اقول عدد المرات اللي I walk to school، قايلة I walk to school every day، يعني كل يوم. كده أنا ذكرت برضو عدد مرات. بس أهم حاجة لو استخدمت حال التكرار بحطه قبل الفعل. ده بالنسبة لزمن المضارع البسيط. هنبتدي دلوقتي حل أسئلة اليونت. هنبتدي الأول بالليسننج بتاعنا. أول lesson عندنا listen and choose the correct answer. بنسمع ونختار الإجابة المناسبة. بنسمع passage أو قطعة عبارة عن 4 جمل، بنشوف الإجابة الصح فيهم ونختار الإجابة الصح. for example هتسمعوا مني دلوقتي 4 جمل وبعدين نكمل ونشوف النقط دي ايه الكلمة اللي صح فيها. New York is very noisy all the time, but Alexandria is much quieter in the summer. Alexandria is much quieter at night. I'm sorry. There are lots of different restaurants in New York. The food in New York doesn't taste like food at home. هنقول ال4 جمل تاني عشان نجاوب بعد كده. New York is very noisy all the time, but Alexandria is much quieter at night. There are lots of different restaurants in New York. The food in New York doesn't taste like food at home. تيجي نحل. لما جينا سمعنا الباسج المكونة من 4 جمل، عرفنا ان نيويورك is very noisy all the time، بنختار noisy. عرفنا ان Alexandria is much quieter. قال لي at night. Number 3 قلنا there are lots of different restaurants in New York، يبقى نختار different. 4 the food in New York doesn't taste like food at home، فنختار taste. question تاني listen and complete. هنسمع ونكمل الكلمة الناقصة. What are you doing, Reem? I am reading a blog post. I am reading a blog post. احنا هنا في النقطة هنكتب reading يعني بقرا blog post، يعني blog post يعني post مدونة إلكترونية على المدونة الإلكترونية. فقالت لها what is it about؟ لا it's about many forests. يبقى الكلمة الناقصة عندنا في تاني واحدة مظبوط كلمة مين forest، فمعنى كده ان احنا هنكتب في النقط هنا forest.
بعد كده هيطلع what is a manifold. ايه المانيفورست دي؟ هيطلع it's an organization. يبقى احنا في النقط الكلمة الناقصة كانت كلمة organization organization. طبعا احنا عارفين ان organization التي والاي والاو لان بيتنطقوا شن فتبقى organization. what does it do؟ ايه اللي هي بتعمله؟ it small areas of trees in the middle of the sea. it plants small areas of trees. يبقى اللي ناقص هنا عندنا كلمة plants أو grows. plants small areas of trees يعني بتزرع المناطق مناطق من الأشجار في منتصف المدينة، أو grows small areas of trees in the middle of the sea. فبنكمل بالكلمة الناقصة على حسب ما احنا استمعنا. السؤال اللي بعد كده read and complete the text. هنقرأ ونكمل النص with the words بكلمة من الكلمات اللي في البوكس دي. volunteers متطوعين، market سوق، tomorrow غدا، green أخضر، vegetables خضروات. نبتدي نقرأ الباسج. we need more community gardens. يعني احنا محتاجين حدائق مجتمعية كتير في المدينة بتاعتنا. the community garden is a big space on the roof. يعني هذه الحديقة بتعتبر a big space يعني مساحة. طالما جاب لي نقط قبل مساحة يبقى انا هوصف المساحة دي. يا ترى هقول مساحة ايه؟ اختار من فوق مساحة ايه. اكيد ان الكوميونيتي جاردن دي تعتبر مساحة خضراء، يبقى احنا هنكتب green وناخدها من فوق. كده كونا ان هي is a big green space يعني مساحة هنوصفها نقول ان هي خضراء on the roof of an apartment block على سطح المبنى السكني. the people who work there الناس اللي بيشتغلوا هناك or بيكونوا all جميعهم نقط. يبقى بيكونوا جميعهم نقط. بيكونوا ايه؟ اكيد بيكونوا volunteers يعني متطوعين from neighborhood من الحي السكني. كده الجملة معناها الناس اللي بيشتغلوا هناك بيكونوا متطوعين من الحي السكني. they grow نقط. they هم grow بيزرعوا to eat عشان ياكلوها. يبقى هيزرعوا ايه؟ هناخد ايه من فوق اللي بيتزرع؟ كده هناخد كلمة vegetables. هم بيزرعوا vegetables خضروات to eat عشان ياكلوها. كده كونا معنى هم بيزرعوا خضروات عشان ياكلوها. and sometimes they sell them in the وأحيانا هم sell بيبيعوها in the في ايه؟ كيف بيبيعوها في مظبوط الماركت، المكان اللي موجود عندنا اللي هو مين؟ ماركت اللي هو السوق. وبكده نكون كونا جملة ان هم بيبيعوا الخضروات دي in the market في السوق. نروح للسؤال اللي بعد كده. choose the correct answer. هنختار الإجابة الصحيحة عشان تكون لي معنى مفيد أو معنى مناسب. there is nothing in the bag. there is بيوجد nothing ولا شيء in the bag في الشنطة. it is هي هتكون ايه؟ كده هتكون empty يعني فارغة. طالما هي nothing ما فيش شيء جواها يبقى هي فارغة لا empty. number 2 he eats date as a snack. هو بياكل البلح كسناك. في الجملة التانية بيقول he loves them. طالما في الجملة التانية he loves them بيحبهم يبقى أكيد هو هنا بياكلهم دايما. فإيه الكلمة هنا اللي معناها دائما؟ أكيد مش rarely نادرا ولا never أبدا ولا not. بنقول he usually يعني عادة بيتناولهم. 3 she very delicious food. هي تعمل ايه للdelicious food للطعام اللذيذ for her family لأسرتها every day
أكيد بتطبخ الطعام ده. طب هناخد أني كوك في دول؟ تقولوا لي هنا ان في عندي كلمة every day اللي بتدل على التعود. واحنا قلنا لما نيجي نتكلم عن تعود وروتين نستخدم زمن المضارع البسيط، ونحط للفعل اس مع الفاعل المفرد، وما نحطش اس مع الفاعل الجمع. الفعل بتاعنا طلع هنا ايه؟ شي، يعني مفرد، يبقى هنحط للفعل اس تبقى الإجابة cooks. نروح للسؤال اللي بعد كده. عندنا السؤال اللي بعد كده عندنا اللي هو الباسج، القطع اللي احنا هنقراها ونطلع الإجابات منها. Read the text and answer the question. In a village، في قرية، there lives a giant. He is giant who has a wonderful garden. اللي عنده حديقة رائعة. In his garden، في الجاردن بتاعته، there are tall trees. بتوجد أشجار طويلة. Beautiful flowers، ورود جميلة. In soft green grass، وحشائش خضراء ناعمة. There are colorful birds، في طيور ملونة. Singing in the trees، بتغني في الأشجار. And bees on the plants، يعني ونحل على plants، النباتات. Every afternoon، كل فترة بعد الظهر. On their way home، والأطفال في طريقهم للبيت from school، من المدرسة. The local children، الأطفال المحليين. Come to play in the giant garden، بيأتوا عشان يلعبوا في giant's garden، في حديقة بتاعة العملاق. The lovely garden، الحديقة الرائعة. Always makes the children happy، دايما بتجعل الأطفال happy، مبسوطين. But the selfish giant، لكن العملاق selfish الأناني، doesn't want to share his garden، مش عايز يشارك الجاردن بتاعته. So one day، في يوم من الأيام، he builds a big wall، يعني بنى big wall، يعني حائط كبير around it، حولها. Now the children never come to play، الأطفال أبدا ما بقوش يأتوا عشان يلعبوا. The days pass، الأيام عدت. And the garden is always empty، الحديقة دائما empty، تكون فارغة and silent، وصامتة. Slowly، مرت الأيام ببطء. The green grass، الحشائش الخضراء turns brown، اتحولت للون البني. The leaves fall from the trees، الأوراق الشجر fall from، وقعت من trees، الأشجار. Then snow covers the garden، والتلج غطى الجاردن، الحديقة. And all the birds and the bees fly away، وكل الطيور والنحل fly away. ودي طبعا القصة اللي احنا اخدناها في اليونت، اللي هي قصة مين؟ the giant، the selfish giant. تيجي في الأسئلة. السؤال الأول، the underline word، الكلمة اللي تحتها خط lovely means، يعني means يعني تعني. طبعا عندنا فوق بيقولي the lovely garden، يعني الجاردن الرائع. يبقى معنى كده ان lovely معناها مين من هنا؟ معناها رائعة. أكيد كلمة beautiful، يعني beautiful يعني جميلة، احنا هناخد beautiful. السؤال التاني، the giant lives in الجاينت بيعيش في، تعالوا نشوف القطع. In a village there lives a giant، يبقى في قرية بيعيش فيها الجاينت. كده قدرنا نعرف ان الجاينت lives in a village من القطع. السؤال الثالث، the giant is smart ولا kind ولا selfish ولا poor؟ الجاينت بيكون ايه الصفة اللي بتنطبق على الجاينت؟ ان هو selfish، يعني اناني. question اللي بعد كده، why do children like the giant's garden؟ why ده السؤال بتسأل عن السبب. بتسأل عن السبب ان children الأطفال like the giant's garden بيحبوا حديقة العملاق. هنشوف قطع ليه بيحبوا الحديقة. قال لي in his garden there are tall trees with beautiful flowers with green grass. There are colorful birds singing and the trees and the bees on the plants. For every afternoon the local children come to play in the giant garden. يبقى ليه
and the children, the lovely garden always makes the children happy. بتخليهم happy. هي يبقى بيحبوا يلعبوا هناك عشان the garden always makes the children happy. بتخلي children مبسوطين. يبقى دي إجابة السؤال الرابع عندنا. يبقى لو قال لي why هقول له ايه؟ السبب. يلا بينا. because، نقول because وبعد كده نقول السبب. لما يسألني why هقول له because والسبب. ايه هو السبب؟ because the garden always makes them happy. always makes them happy يعني بتخليهم happy مبسوطين. ممكن واحد تاني يقول لي عشان يميز there are ايه بقى؟ a lot of، ويحدد الحاجات زي ما احنا كتبنا فوق. قام قال لي because there are تخليهم مبسوطين عشان there are tall trees, beautiful flowers and soft green grass. وفي colorful birds singing in the trees and bees on the plants. فدي برضو إجابة ممكن نكملها على الإجابة بتاعتنا دي. السؤال اللي بعد كده how is the garden now؟ كيف الجاردن الآن؟ how أداة سؤال معناها كيف، فبتسأل عن كيف الجاردن دلوقتي. الجاردن عاملة ايه دلوقتي؟ هنشوف القطعة بتاعتنا الجاردن كان عاملة ازاي. the garden now it is a garden now the children never come to play and the days pass and the garden is always empty and silent. دلوقتي empty and silent. ومش كده وبس، the grass turns brown، الجراس بقى لونه بني، و the leaves fall from the trees، وأوراق الشجر وقعت من الشجر، و snow covers the garden، والسنو غطى الجاردن. يبقى احنا إجابتنا هنقول من أول كده. ده إجابة السؤال رقم كام؟ رقم 5. إن how is the garden؟ لو قلنا the garden now is the garden is empty and silent وهادئ. هو ده شكل الجاردن دلوقتي. هتيجي تقولي طب ممكن أكمل واجي أقول إن كمان إن empty والgreen grass turns brown طبعا، ونكمل ونقول leaves fall from trees، ونكمل ونقول snow covers the garden. كل دي حال الحديقة الآن. كده احنا خلصنا الباسج. هنروح على correct. read and complete the sentence with the correct form. يعني هنصحح ونحط الكلمة دي في correct form بالاسم المناسب ليها أو التصويب أو الصح بتاعها. between brackets. number 1 do you studying English every day؟ انت بتذاكر English every day؟ طبعا احنا لسه قايلين ان الفعل المساعد do ماشي، الفعل بتاعه لازم يجي في البيس فورم مفهوش اي اضافات. عشان كده احنا المفروض نقول هنا do you study. ليه؟ لان الفعل المساعد do لازم الفعل بتاعه يجي في البيس فورم. do و does الفاعل والفعل في البيس فورم مفهوش اضافات. number 2 she meets always her friends. هي دايما بتقابل أصحابها on Saturday في أيام السبت. احنا قلنا دايما الادفيرب أو حال التكرار بيجي فين؟ بيجي قبل الفعل، يبقى استحالة نحطه بعد الفعل. يبقى نقوم قايلين always الأول ونحطها في الكوريكت فورم أو نصوبها أو نصححها ونقول always meets. عشان ايه؟ عشان بكده الادفيرب اللي هي adverb frequency حال التكرار يجي قبل الفعل. 3 what subject does you like most؟ احنا قلنا أداة السؤال بتاعتنا بيجي بعدها do أو does بتيجي مع الفاعل المفرد، do بتيجي مع الفاعل الجمع. طب اليو هنا فاعل جمع، يبقى دي هنقول does. طبيعي هنقول you. يبقى you بيجي وراها الفاعل
الجمع، فعشان كده هناخد do. السؤال الرابع they doesn't live near the park. هما مش بيعيشوا بجوار البارك، مش بيعيشوا جنب البارك. لما بنيجي ننفي بننفي don't أو doesn't، بس don't مع ايه الضمائر أو الفاعل الجمع، doesn't مع الفاعل المفرد. زي ده فاعل جمع، يبقى أكيد الإجابة هتكون أكيد مش doesn't، هتبقى don't عشان تناسب الفعل. تيجي على احنا كده خلصنا سؤال الكوريكت. هنروح بعد كده على السؤال اللي جاي circle the correct answer. هنختار الإجابة المناسبة. the community garden الحديقة المجتمعية helps to air the air ساعدت في ان هي تعمل ايه للإير؟ اكيد clean يعني تنظف الهواء، لان هي بتزرع اشجار بتمتص ثاني اكسيد الكربون. 2 how does he go to school garden؟ كم هو بيروح السكول جاردن؟ يبقى احنا بنسأل هنا عن عدد المرات. طب ايه أداة السؤال اللي بتسأل عن عدد المرات؟ how often يعني كم عدد المرات اللي هو بيروح فيها السكول جاردن. السؤال الثالث I have ولا has two sisters؟ أنا عندي أختين. الهاف بتيجي مع الفاعل الجمع، والهاز بتيجي مع الفاعل المفرد. الاي هنا فاعل جمع فياخد have. السؤال الرابع the selfish child الطفل الأناني doesn't want to لا يريد ان هو ايه للتويز بتاعته للألعاب بتاعته، مش عايز share يعني يشارك ألعابه مع حد لأنه هو أناني. نروح على أسئلة الكوريكت. أول حاجة عندنا ده ترتيب سؤال، أداة سؤال، بعدين يجي وراها الفعل المساعد، بعد كده يجي وراها الفاعل، وبعد كده يجي وراها الفعل. يبقى هنبتدي الأول بمين؟ بأداة السؤال بتاعتنا. أداة السؤال هتكون how often معناها كم عدد المرات. هيجي وراها الفعل المساعد اللي هو مين عندنا هنا؟ اللي هو does. بعد does بيجي الفاعل المفرد اللي هو he، بعد كده الفعل اللي هو مين؟ go. يبقى how often does he go cycling؟ يعني ايه cycling؟ يعني يركب دراجات. كده احنا كونا سؤال ليه معنى ايه؟ كم عدد المرات اللي هو بيذهب لركوب الدراجات. نروح لترتيب الجملة اللي بعد كده. بيقولي look plans we و after و need to و our. هنبتدي عندنا we، بعد كده we عملوا ايه؟ عندي فعلين هنا need to يحتاج، وعندي look after. اكيد هنحتاج ونقول يعتني الاول ولا نقول يعتني ويحتاج؟ لا هنقول يحتاج، بنقول we need to. احنا محتاجين ان احنا look after نعتني بمين؟ our plants يعني النباتات بتاعتنا. وكده هنكون كونا معنا ان احنا محتاجين ان احنا نعتني بالنباتات بتاعتنا. السؤال الثالث neighborhood الحي السكني، احنا community مجتمع، have بنمتلك، in our في garden الحديقة. بنرتب الجملة، هنبتدي مين بالفعل بتاعنا we. طب we عملنا ايه؟ الفعل بتاعنا يكون have. we have ايه؟ we have a community garden للحديقة المجتمعية اللي بتتعمل على سطح المباني. we have a community garden in our neighborhood. in our neighborhood يعني neighborhood يعني في الحي السكني بتاعنا. وكده نكون معنى الجملة ان احنا بنمتلك حديقة مجتمعية في الحي السكني. سؤال رقم 4 rains بتمطر it rarely نادرا the western desert الصحراء الغربية in اللي هي في المكان. هنرتب الجملة ونقول it يعني انها، هندور على الفعل عندنا يطلع مين؟
rains بتمطر، بس هنلاقي ان في حال درجة حال تكرار اللي هو مين؟ rarely، اللي بيجي دايما قبل الفعل، يبقى نقول it rarely rains ونحطها قبل الفعل. in the western desert يعني في الصحراء الغربية. وكده نكون كونا معنى في الآخر ان هي نادرا ما بتمطر في الصحراء الغربية. خلصنا السؤال الرابع، نروح على السؤال التاسع. We work in a community garden. punctuation يعني كتابة بأدوات ترقيم مناسبة وبطريقة مناسبة. أولا لازم يكون عندنا أول حرف كابيتال، هو مش مكابتله، يبقى أول حاجة هنكابتل W. we work in the community garden، يبقى نقول we work، احنا بنشتغل in لحد كده تمام كله the community garden في الحديقة المجتمعية. لحد كده ما غلطش ولا غلطة، لان المفروض الحاجات دي متبقاش كابيتال، بس هو نسى حاجة انه يحط الفول ستوب النقطة في نهاية كل جملة، كده يكون عنده غلطتين اللي هي الدبليو، ومحطش في الاخر الفول ستوب اللي هي النقطة اللي في نهاية اللي بتعبر عن نهاية الجملة. السؤال اللي عندنا بعد كده write an email، كتابة ايميل to your friend زهير، يبقى زهير ده اسم الايه؟ زهير هيكون اسم المرسل اليه، يبقى احنا هنكتب فوق كده ده انت المرسل اليه. حددنا المرسل اليه، نكمل ونشوف. about عن what you miss in Egypt، ايه اللي انت بتفتقده في مصر when you travel لما بتسافر، يبقى ده عندنا يعتبر الموضوع بتاعنا اللي هو بعد كلمة مين؟ about. بعد كلمة about بيكون الموضوع، يبقى هنكتب هنا ان انت ده انا حدد ده الايه؟ الموضوع بتاع الايميل. نروح بعد كده ونكمل. قالك your name is فارس، يعني انت اسمك فارس، يبقى فارس ده ايه بالظبط؟ اسم المرسل، يبقى هنكتب هنا مع بعض عشان نكون مجهزين حاجتنا. المرسل. and your email address، والعنوان البريد الإلكتروني بتاعك is faris@gmail.com، يبقى faris@gmail.com. ده يعتبر ايه بالظبط؟ يعتبر البريد الإلكتروني بتاع مين؟ بتاع المرسل. and your friend's email address، والعنوان البريد الإلكتروني بتاع صديقك اللي انت هتبعت له الإيميل is zuhair@gmail.com، يبقى ده يعتبر كاتبين هنا عليه البريد الإلكتروني المرسل إليه. احنا كده مجهزين الحاجات اللي احنا هنكون محتاجينها. نبتدي نكتب الإيميل بتاعنا. from، أول حاجة عندنا from يعني المرسل إليه. المرسل مين؟ المرسل البريد الإلكتروني بتاع المرسل مجهزينه اللي هو مين؟ farisman@gmail.com. فهنكتب هنا في from هنكتب farisman@gmail.com. بعد كده نقوم مدورين على مين؟ على تو اللي هو البريد الإلكتروني بتاع المرسل إليه. تعالوا نشوف مين المرسل محضرينه. زهير عماد@gmail. يبقى هنا هنكتب في تو البريد الإلكتروني بتاع المرسل إليه اللي هو زهير عماد@gmail.com.
بعد كده نكتب الموضوع بتاعنا subject. الموضوع هو ايه؟ الموضوع اللي احنا هنتكلم عليه. what I miss in Egypt when I travel. يبقى ده الايه؟ محضرين الموضوع بتاعنا اهو. بقى نكتب على في الجزء المخصص للموضوع هنا what I miss about Egypt، يعني ما افتقده في مصر. بعد كده بنبتدي نقول هاي واسم المرسل إليه. مين المرسل إليه؟ أكيد زهير، فهنكتب زهير بس نكتبه capital letter المرة دي. بعد كده نقوم كاتبين الجملة الاستفتاحية بتاعتنا زي ما احنا اتعودنا. نبتدي نقول هنا بقى الجملة الاستفتاحية اللي هي how are things، يعني كيف الحال. I am sending the email to tell you، لأخبرك about، زي ما احنا متعودين قبل كده to tell you about ايه؟ what I miss about Egypt when I travel، لما أنا سافرت. بعد ما نكتب الموضوع الجملة الاستفتاحية بتاعتنا دي ونقول ان انا هتكلم عن ايه، نبتدي نتكلم هو ايه اللي انا بفتقده في ايه. ايه اللي انا بفتقده في Egypt؟ تعالوا نشوف. هنا مديني guiding words يعني guiding elements، الفود الطعام والفريندلي والweather والmuseums. دي الحاجات اللي انا بفتقدها فين؟ في Egypt. فهنقول اول حاجة عندنا ان هو بيفتقد الايه اللي جاب سيرته. انا بفتقد الفود، يبقى نقول ايه؟ I miss the Egyptian food، يعني أنا مفتقد the Egyptian food. It tastes delicious، يعني هو ايه؟ مذوقه حلو جدا. ايه تاني بفتقده؟ I miss my friendly neighbor، يعني أنا بفتقد جيراني الودودين. What else I miss؟ the weather in Egypt، أو the weather is nice in Egypt، في مصر. ممكن نقول is nice and warm ودافئ in Egypt. but here in England، لكن هنا في إنجلترا it is cold، على أساس إنه في إنجلترا يعني. يبقى بيفتقد الوزر. بيفتقد ايه تاني غير الطقس؟ هو كاتب لي guiding element هنا museums. ده اللي انا افتقدته في مصر. ممكن اقول ان في انجلترا الجو كويسة برضو. it is nice in England and there are a lot of parks and museums here. ماشي. but ولكن I miss everything about Egypt، كان أنا مفتقد كل شيء في مصر. ونختم كده. كفاية علينا في الإيميل، كتبناها كتير وكتبنا جمل كويسة. تيجي بقى نختم هنقول له write. الجملة الختامية بتاعتنا اتفقنا عليها تبقى write back، write me back، write back soon، back soon. أو ممكن نقول له best wishes
وفي الاخر بنعمل السيجنتشر اللي هي الامضة بتاعتنا. فبنقوم قايلين love يعني مع حبي، ونكتب اسم المرسل. تعالوا نفتكر اسم المرسل بتاعنا اللي احنا اوريدي مجهزينه فوق. اسم المرسل اللي هو اسمي. فين اسم المرسل؟ اهو فارس. يبقى اسم المرسل هيكون فارس، فاحنا في السيجنتشر تحت هنكتب فارس كابيتال لتر برضو. كده نكون خلصنا الايميل كمان. كده نكون انتهينا من حل أسئلة الوحدة بتاعت يونت 1. وانتظرونا في الوحدة التانية والدروس بتاعتها. اتمنى تكونوا انتوا استفدتوا وتشتركوا معنا في القناة، وياريت تشتركوا فيها عشان يوصلكوا كل جديد وتكبر القناة بيكم. السلام عليكم ورحمة الله. مع السلامة.